معاني سورة النصر. قوله والفتح، فتح مكة. قوله أفواج، جماعات تلو جماعات. قوله توابا، يوفق الخلق للتوبة ويقبلها منهم. معاني سورة المسد. قوله تبت يدا أبي لهب، خسرت يداه وهو من أعمام النبي صلى الله عليه وسلم. قوله وتب، لم يربح. قوله وما كسب، كسبه ولده. قوله وامرأته حمالة الحطب، هي أم جميل التي كانت تحمل أغصان الشجر الكبيرة ذات الشوك، فتلقيها في طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم أذية له. قوله في جيدها حبل من مسد، في عنقها حبل من مسد، وهو الليف الشديد الخشونة إذا فتل وجدل كضفائر الشعر.